ربح المليكي عن هيئة المديرة لجمعية المهرجان الثقافي. كما العادة جمعيتنا احتضنت النشاط هذا اللي هو يتمثل في تنظيم قافلة صحية لطب العيون للتلاميذ ذات الأسر محدودة الدخل. القافلة هذه في معهد الثانوي صالح بن يوسف. في هذا الإطار نشكر معناها السيد المدير المعهد اللي كان متعاون معنا، أيضا زاد المندوبية التربية، الإدارة العامة للصحة، العمد، السلطة المحلية، المجلس المحلي، باش ما ننسى حتى حد، مشكورين الناس الكل. نشكر أيضا لجنة التنظيم اللي معانا خطوة بخطوة ومساندتنا ومعاونتنا، أيضا الحرس الوطني والأمن مشكورين على التعاون للتأمين هذه القافلة. الأطباء زاد اللي جاونا من تونس ومن الكيف باش يشرفونا في القافلة هذه. القافلة هذه تصير أول مرة في معتمدية الكسور، احتضنت المعتمدية ومعتمدية الكسور وعماداتها الكل بدون استثناء. برنامج قافلة صحية مفتوحة إن شاء الله على قريب. عسلامة ومرحبا بكم، مرام حسيني عضو من لجنة التنظيم التسيرة. الحمد لله خضنا تجربة مهرجان سيدي منصور بعد 5 سنين وكانت تجربة ناجحة الحمد لله. التنظيم كان حاجة باهية، وتوا قمنا بعمل تطوعي، قافلة قافلة طبية للصغيرات، معناها للحالات المعوزة، وإن شاء الله ما زلت الإنجازات القدام بحول الله. مرحبا بكم. أنا نشكر القافلة الصحية لطب العيون اللي شرفتنا اليوم في القصور، ونشكر المندوبية الجهوية اللي نسقت مع المندوبية الجهوية للتربية، واحنا فرحانين اللي جتنا قافلة كيف هكا وجات من الأرياف الكل تلامذة من صغيراتنا نتاع المدارس الريفية، ونشكرهم برشا برشا، واحنا صغيراتنا فرحانين بهذه القافلة. نقدم روحي، أنا سلمى عبيدي، نقرأ troisième année technique في ال lycée هذا، تابعة لجنة التنظيم في مهرجان سيدي منصور الكسور. حبيت نعطي كلمة، فهذه ماهيش أول مشاركة بالنسبة لي مع جمعية المهرجان، هذه ثاني مشاركة. حبيت نقول اللي جمعية المهرجان ما اقتصرتش surtout على المهرجان، بالعكس قدموا في برشا نشاطات باهين وحاولوا يعملوا احياء البلاصة هذه، خاطرها بالحق مفتقره النشاطات والحملات التطوعية كما هذه. انا عضوة من لجنة التنظيم، بالحق ميرسي زملائي الكل على الوقفة اللي واقفينها مع بعضنا الكل مع الجمعية. نهار تعدى محلاه، برشا تنظيم، برشا ضحك، برشا حب. حاجة الباهي انه ربحتها من العمل التطوعي اني عرفت شنية معناها العمل التطوعي، تعلمت برشا انواع نتاع خدمات جديدة نجم نقدمهم للعباد. حبيت زادا نشكر برشا كرام الماجري وربح شعبي تابعين جمعية المهرجان، merci beaucoup على اللي تعملوا فيه الكل. القافلة الصحية بتتمثل في اللي الصغيرات اللي ناقصين نظر، اللي ما يخزروش بالكدا، جابوا لهم قافلة من تونس، طبة من تونس، كثر خيرهم يعطيهم الصحة، عدوا على الصغيرات اللي ما ناقص نظر يعطوهم مرايات، واللي لاباس يكونوا لاباس. بعد جمع يبعثوهم للمدارس، خاطر فما مدارس في الأرياف. معتمدية القصور يبعثوهم للمديرين غاد. باهي، انت ولدك عديت عليه مالا اليوم؟ اي. شنو قالوا له؟ لاباس. عايش على لاباس. اي.